السلام عليكم ورحمة الله. رجع لكم اليوم فيديو جديد، وفيديو اليوم راح نتكلم به عن طريقة عملية ميكس للتعليق الصوتي اللي هو الفويس اوفر. اجتني كثير طلبات على اليوتيوب وكثير رسائل على انستقرام وعلى الفيسبوك كيف نسوي الميكس الخاص بالبودكاست اللي هو التعليق الصوتي. أنا شخصيا ما عندي أي خبرة بالتعليق الصوتي، ولكن في بعض الطرق إذا اتبعناها بعملية الميكساج راح تحول لنا صوتنا من هذه النتيجة. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. طبعا مثل ما سمعتوا ما عندي أي خبرة بالتعليق الصوتي، ولكن ممكن نحول الصوت من هذه النتيجة إلى هذه النتيجة. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. الطرق اللي راح نستعملها اليوم ما راح تخليك محترف بالفويس اوفر، ولكن راح تعطيك نقطة بداية تقدر تبدي منها أنت حتى تحصل على ميكس أفضل أثناء عملك بالتعليق الصوتي. والآن خلونا نشوف الخطوات اللي نفذناها. طبعا طفيت كل البلاجنز مثل ما شايفين قدامنا هنا، وراح أفوت عليهم واحدة واحدة وراح نشرح على كل خطوة سويناها وليش سويناها. البلاجنز اللي استعملتهم اليوم كانوا كلهم من شركة ويفز باستثناء بلاجن واحد وراح نشرح عليه بالأخير. أول بلاجن استعملت اللي هو النويز سبريسر NS1، والبلاجن هذا كثير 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 مهم بالتعليق الصوتي. تقريبا ما في أي شخص يسوي ميكس للتعليق الصوتي إذا ما عنده هذا البلاجن. فالبلاجن بكل بساطة هذا يلغي لنا صوت الباك جراوند، أصوات الخلفية كلها اللي ما نحتاجها يلغيها. والآن خلونا نجرب ونشوف. طبعا إذا نشغله It's fun to do voiceover work, although you still have to act. راح نلاحظ كل الأماكن اللي ما بيها صوت واللي بيها صوت خلفية فقط يغلق عليها الصوت، يفصل عليها الصوت. واستعمالك لهذا البلاجن يعتمد على صوت الخلفية اللي عندك. أنا المكان اللي موجود بيه معالج صوتيا، فما أحتاج إنه أرفع الصوت أكثر من ناقص 15 أو ناقص 20، ولكن ممكن إذا كان عندك كثير أصوات بالخلفية، إذا كنت قريب من شارع مثلا أو كذا، ممكن ترفع على 50 ولا 60، ورغم هذا ما راح يأثر على جودة الصوت. إذا نسمع الآن ما راح تغير جودة الصوت. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. مثل ما لاحظنا النويز سبريسر راح يلغي لنا جميع أصوات الخلفية، وهذا الشيء كثير مهم بالتعليق الصوتي. والآن البلاجن الثاني بالفوكال تشين هذه اللي هو الفويس سنتريك. الفويس سنتريك هذا عبارة عن بلاجن واحد، ولكن بداخله دي اسر، بداخله ايكولايزر، بداخله كومبريسور، واللي هي أهم 3 فلاتر احنا محتاجيها بالتعليق الصوتي. كيف نستعملها؟ طبعا إضافة إلى هذه الفلاتر عندنا ريفيرب وعندنا دوبلر وعندنا ديلي، ولكن هذه بالتعليق الصوتي ما نحتاجها. ما نحتاج نضيف ريفيرب لأنه راح نلغي أساس التعليق الصوتي، لأنه التعليق الصوتي ما بي ريفيرب. فطريقة استعمال هذا البلجن اللي هو عندنا الانبوت ليفل، هنا عندنا الانتنسيتي. كل ما زودنا من الانتنسيتي كل ما زاد الايكولايزر، وكل ما زاد الكمبرسور، وكل ما زاد الدي اسر. فاحنا هسه راح نسمع الصوت وراح نزيدها شوي شوية وراح نسمع التغيير اللي راح يصير بالصوت. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be. طبعا لاحظنا كل ما زدت بيه كل ما زاد عندي الايكولايزر، كل ما زادت اللمعة بالصوت، بنفس الوقت كل ما زاد الكمبرسور، وبنفس الوقت الدي اسر قاعد يشتغل. فهذا البلاجن راح يختصر عليك استعمال أكثر من بلاجن، وراح يعطيك نفس النتيجة اللي راح توصلها إذا استعملت كومبرسور، وإذا استعملت ايكولايزر، وإذا استعملت دي اسر بشكل منفرد. واحتمال النتيجة اللي تحصل عليها بهذا البلاجن تكون أفضل، لأنه هذا البلاجن أنت ما راح تتحكم بالإعدادات مال الايكولايزر ومال الكومبرسور. فإذا ما كان عندك خبرة بالكمبرسور مثلا، ممكن بدل ما تحسن الصوت تخليه أسوأ. فاستعمالك لهذا البلاجن كثير مهم. والآن أنت باتخاذك لهذه الخطوات اللي سويناها اللي هي ال NS1 والفويس سنتريك، أنت already حطيت حجر الأساس بالتعليق الصوتي، من ناحية الميكس. الخطوات اللي راح أضيفها الآن هي خطوات كانت اجتهاد شخصي من عندي حتى أحسن النتيجة، حتى نحصل على أفضل نتيجة بالفويس أوفر. طبعا ضفت دي اسر اللي هو برو Q2 من شركة فاب فلتر، وسويت بيه 4 خطوات.
الخطوات هذه كانت أول خطوة كانت عبارة عن اللو فريكونسيز من الصفر لحد 42 هرتز. لغيتها ليش لغيتها؟ لأنه بعدين أثناء الماسترينج راح تنضاف already low frequencies، فما حبيت انه تنضاف مرتين والصوت شوية يتضخم زيادة عن اللزوم. هذه كانت أول خطوة. ثاني خطوة سويتها اللي هي بين 80 وبين 180 هرتز ضفت من اللو فريكونسيز اللي هي اللي نحتاجها بالتعليق الصوتي، اللي هي إذا قربنا من الميكروفون راح تزيد. طبعا هذه يمكن تضيفها انت، ممكن تضيفها بعدين بالماسترينج إذا تحب. الخطوة اللي وراها كانت من بين 300 هرتز إلى 800 هرتز، نقصت شوية 1.50 ديسيبلز حتى أتخلص من الشوائب، يعني الشوائب بالصوت تتجمع بالعادة بهذه المنطقة. وأخيرا كانت أنه ضفنا شوية لمعة بالصوت بالهاي فريكونسيز بين 5000 كيلو هرتز وبين 9000 كيلو هرتز، والإضافات هذه كلها كانت إضافات يعني طفيفة جدا. فهذا اللي سويناه. نسمع النتيجة الآن. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. مثل ما لاحظنا طبعا الإضافات طفيفة وحتى صعب إنك تسمعها، ولكن هي سوت لنا تحسين بسيط بالصوت. يعني آخر خطوة سويتها بالفوكل شين هذا كان الدي أسر طبعا يشرح نفسه، ما أحتاج إنه أشرح. استعملته بس حتى أنقص من الحروف الحادة اللي بالصوت اللي هي حرف السين أكثر شيء. طبعا بما أنك أنت قاعد تسوي تعليق صوتي بالعادة تقرب شوي من الميكروفون، ومن تتقرب الحروف الحادة شوية تزيد حدتها. يعني خلونا نسمع. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. مثل ما شفنا قاعد نقصنا بين ناقص 3 ديسيبلز وبين ناقص 6 ديسيبلز، يعني شغلة بسيطة فقط حتى نتحكم بالصوت أكثر. والآن انتهينا من الفوكل تشين وراح ننتقل للماستر تشين. بالماستر تشين ضفت فلترين فقط. الفلتر الأول اللي هو البلاي ليست رايدر، وقبل لا أشرح على البلاي ليست رايدر حاب أنه أنوه على نقطة معينة. التعليق الصوتي بمواصفات عالمية من ناحية الصوت. واحدة من المواصفات هذه تقول أنه الصوت لازم دائما يكون بالناقص 16. والبلاي ليست رايدر مو بس راح يوصلك للمواصفات العالمية اللي تحتاجها بالبودكاست مالتك، بالفويس اوفر مالتك او بالشو مالتك اللي على الراديو، ولكن راح يساعدك انه تنسق اكثر من صوت بنفس الوقت. يعني على سبيل المثال اذا كان عندك شو على اليوتيوب وباليوتيوب كان عندك ضيف، الضيف هذا كان صوته اقل من صوتك، باضافة البلاي ليست رايدر العفو على الماستر تشين راح تتناسق جميع اصواتكم بنفس الوقت. والشيء الحلو بالموضوع هذا انه شركة ويف ضافت لنا بريسيت خاص بالبودكاست، يعني خاص بالفويس اوفر، فبس تضيفه راح يكون بهذا الشكل. التغيير الوحيد اللي حاب اسويه انه غير الاتاك تايم، اغيره من سلو الى فاست. هذا التغيير الوحيد اللي ممكن اسويه. خلينا نسمع قبل وبعدين نسمع بعد اضافة البلاي ليست رايدر. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. والآن آخر خطوة حتى نشطب بهذا الميكس وننتهي منه اللي هي بالماستر تشين، اللي هو بلاجن من شركة ايزوتوب اسم البلاجن اوزون 8. راح أضيف البلاجن مرة ثانية حتى تشوفون الخطوات اللي نفذتها بداخل البلاجن بالضبط. نضيف البلاجن الآن اللي هو اوزون 8، نشيل النسخة القديمة. البلاجن راح يفتح بهذا الشكل أول ما نضيفه. والآن اللي محتاجينه من هذا البلاجن واللي هي الميزة اللي بداخل هذا البلاجن اللي هي الماستر اسيستنت، تسمح لك انك تسوي ماسترينج بس بشكل اوتوماتيكي. يعني البلاجن هو اللي يسوي لك ماسترينج، انت بس تختار نوعية الصوت. خلونا نشوف الطريقة اللي ممكن ننفذ بها هذا الماسترينج. طبعا نضغط على الماستر اسيستنت، راح يسألنا شنو نوع الموسيقى او شنو نوع العمل اللي حاب تسويه، ستريمينج، سي دي او ريفرنس. احنا نختار ستريمينج اللي هو البودكاست اللي هو الفويس اوفر اللي احنا محتاجينه، فنضغط على ستريمينج ونضغط نيكست. والآن حتى يشتغل وحتى يسوي لنا الماسترينج تشين الخاصة بيه البلاجين لازم يسمع الصوت. It's fun to do voiceover work, although you act,
but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be. والآن البلجن انتهى من تعديل الصوت من إضافة الماسترينج للصوت. نضغط على accept ونسمع النتيجة النهائية. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. لاحظنا انه البلجن ضاف لنا ماكسمايزر اللي هو ليميتر، عدل لنا شوي بالليميتر، ضاف لنا دايناميك EQ اللي هو عبارة عن كومبريسور، وضاف لنا ايكولايزر مثل ما قاعد نلاحظ هذا الكيرف مال الايكولايزر. والآن ممكن نضيف تعديلاتنا البسيطة، يعني ممكن ننقص شوي من اللو فريكونسيز اللي ضافها، والباقي ممكن نخليه مثل ما هو. خلينا نسمع قبل وبعد. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to be if you want to get a better sounding mixes. It's fun to do voiceover work, although you still have to act, but it doesn't involve memorizing the lines, and you don't have to dress up. Mixat Studio. It's the place to... طبعا النتيجة ممتازة وما نحتاج نسوي عليها أي تغيير، ولكن لاحظنا أنه إحنا من غير يعني بدون الأوزون النتيجة اللي وصلنا لها بس بالخطوات اللي نفذناها كانت نتيجة ممتازة. فخطوة أنه إضافة الأوزون 8 كانت التشطيبة الأخيرة حتى نتحصل على صوت البودكاست، صوت الفويس أوفر اللي هو التعليق الصوتي المناسب تقريبا لجميع أنواع التعليق الصوتي. وهذه كانت نهاية الفيديو. خليت لكم لينك بالتمبلت هذا وبكل الفلاتر اللي استعملتها اليوم حتى تبدون مشروعكم بالتعليق الصوتي أو بالبودكاست على اليوتيوب، تحصلون على نتائج احترافية باستعمال هذه الخطوات. طبعا ممكن تعدلون عليها وتحسنون النتائج أكثر من هيك، ولكن هذه هي النقطة اللي ممكن تبدي بيها حتى تحصل على نتيجة احترافية بالبودكاست. السلام عليكم ورحمة الله.